اليوم قاعدين بهالعريش ونبي نعرف قصة ابو خليفة يوم انسكن ودش فيه يني قبل 5 سنين. الموضوع هذا لا تجيبه. ليش؟ الموضوع هذا لا تجيبه ولا تتكلم عنه. الموضوع هذا لا تتكلم، وروح اقعد هناك. ليش؟ بس قوم اقعد هناك. ليش ابو خليفة؟ بس لا تتكلم عنه. الموضوع هذا لا تتكلم، وانا قايل لك مليون مرة. ما تتكلم. سؤال واحد. يعني ابو خليفة انت نذل ورب الكعبة. يا اخي قاعد بيتك لا condition، لا هذا ولا اكل ولا شيء. وتقول ابي قعدات قبل. اي قعدات قبل اكل، كلت خرانه، والله كلت خرانه. شو تسوي ابو خليفة؟ ما في روحه. اقل شيء الليت هذا يتحرك، حرك. وقف. ما في. اوف. ما في. لا تقول لي بعد. اسكت. ما في. بعد خلاص. وين تروح؟ ابو خليفة ويأذيك ولا ما يأذيك؟ شو اقول؟ لا تتكلم، تفهم ولا لا؟ لا تتكلم، ترى قاعد بالليل، شوف تحرك. من قاعد بالليل؟ اخ. شوف وين؟ وقف. قاعد بالليل، شوف وقف، قاعد يلعب ذا. قاعد يلعب؟ يلعب ايه. قبل تقعدون بهذا بالعشيش ما شو اسمه. مو عشيش، عريش. عريش. عريش ولا نخي؟ لا يريش. هذا الحين تقعدون قبل بالعريش. صار غبار. صار غبار؟ ايه. شلون تقعدون بالحر؟ شوف انا مو قادر اتحمل من الحرارة بموت. ما في سيارات، ما في مكيفات. صح. ولا العمارات مو كانوا طوال، كانوا يسكرون علينا هواء مال البحر، ما ينا هواء. هذا وين عمارات؟ ها؟ الحين يعني؟ ايه الحين عمارات صارت علينا، صار علينا الضغط. ايه okay فهمت. بس خالي يعني احس ما له شغل. شنو ما له شغل؟ شكو عمارة ضغط، زين والله عمارة فيها سكري. بس انا اقول لك لا تقول عن سكري، بدأت تطنز علينا انت. اقول لك الحين هواء. الحين احلى الحين زمان، الحين احلى من قبل. لا احنا بغير ما لا زمان اول خالي، وين زمان اول من صدقك انت؟ لا يبا اكو واحد زمان اول شارع يحط عليه لي بعريش وحر وماكو مكيف، ماكو تليفون، ماكو تلفزيون. الناس على قلب واحد. اي والله العظيم، والله على حتى الواحد لو يغيب يومين كلهم يوصلون عند بيته. اي والله حريمنا كانوا يروحون على البحر يغسلون ملابسنا. على البحر؟ البحر اي والله. تعال البس بيجامه ما يملح. ويلي شنو ريحتك بالفراش؟ ريحتك بالفراش شنو صنه؟ لا ريحه وحده. ها سؤال شو هذا ربك خالي واحد شنو يعني يبا قبل صحنا واحد. اي والله مو الحين. حتى اللقمة توديها لبيته يبين بعينه يرد لك الاكل. والله كلام ويذكر يقول جاري كذي طيب، حتى النقصه بيني وبينه ما كان في زعل ولا في ناس تتبعض. والحين اذا جيت عزمت هذا اللي وياك على هذا ياكلونه وهذا يتفل وهيك يقول هذا مو شيء الشخص هذا الحين هالزمن هذا. يعني يبيعونك بفلوسهم. اي والله. شوف انا وياك من ناحية النفوس تغيرت، ما هي نفس قبل. انا وياك الحين في مكيفات احلى من قبل. لا قبل احسن، قبل حوشك هوا الله مش ناس بارد. اي والله. زين الحين سيارة توديك وتجيبك. تمشي على القمره بالليل، تمشي على القمره وبالنهار بعدين تمشي. شلون تمشي على القمره بالليل؟ سفر يلعبون حتى جهال يلعبون. اي والله العظيم. يعني قبل ما تتجمعون الا اذا طلعت القمر. اي لا يعني قمر 14 و15 16 17. اذا تروح البحر تروح بيت رفيجك. اي والله. زين اذا ما في قمره ما تطلعون؟ لا نطلع بس ما نطلع يعني مسافة بعيدة. يعني من جار لجار. اي من جار لجار بس. والله صدق خالي؟ اي والله العظيم. الله. اي اول وناسه والله. والجيران. شنو في مميزات احسن من الحين؟ قبل اذا بتروح البحر، ها، عندك سراي مثل هذا. حلو. تاخذ السراي اذا ظلمه. ايه. تمشي من سكة لسكه، من لا دعاش لدعاش. اذا شاف الاسراج وانت رايح البحر يطلعك صاحبك من هناك من هناك، يجون يلمون يمك. يروحون. بس مجرد ما تطلع هذا. يطلع، يروحون. اي والله. يروحون على البحر. تتجمعون على السراي. إيه، على سراي. زين، وكل واحد عنده سراي ولا بس الغني؟ لا، اللي حالته زينه. ليش هذا يشتغل بشنو؟ بديزل، ببنزين؟ مو ديزل، هذا يشتغل على النفط. على غاز. يعني غاز. ايه. ايه، وفتيله، خلي الفتيله وتشبه. ايش كثر يقعد وياك؟ يتم وياك حسب العمل. يوم كامل يقعد وياك. يوم كامل، يومين، لا، يوم. بعض مرات اسبوع. زين، طلعت وطفى، شلون ترد بيتكم؟ لا، ما يطفي، هذا غاز ما يطفي. ما يخترب يعني؟ لا، ما يخترب، ما يخترب. مولة من البيت وتطلع فيه. ايه، تقصره. اللي يمسك هذا ويتمشى بالفريج. هذا راح البحر، يا حديق يا راح. يطلعون له ربعه. إيه، ربعه يطلعون وياه. زين، بالله من بعيد اللي ماسكت هذا وحده قاعد تتمشى. لا، البنت ما تطلع. ما تطلع، إيه. تطلع بحصاي على راسها. شلون ما ما تطلع؟ تطلع. والله ما البنت تطلع. بخباب. يطقونها، اذا انت اهلك ما يطقونها، جيرانك يطقونها. شلون يطقون جيرانك؟ ايه، جارك اللي يمك اللي لازق. لا عاد. ولا بس جارك. أنا ما تطلع البنت. بنت مسكر. لا، سبحان الله، طلعت لين يعني. يجيها ايه مصيبة. طلعت، والله يطقون الجيران؟ والله يطقونها الجيران. اكيد الاهل يزعلون الناس طقوا لا، لا، الجيران. ما يزعلون لان الجيران اهل هذول. اخ. ايه. الحين ما يطلعون. لا، الحين ما يطلعون. الحين هي تطلع انت ورا الدريشه. الحين شنو؟ شنو؟ الحين كأنك بس لا تقول اسامي ربعنا، يلا. لا. قول. الحين ايه. انت ورا الدريشه، هي تطلع. اوف. والله في امك خير حاجة. كلش. كلش، انا خسارة فيني لهني. انا مو ورا الدريشه. انا في القفص مال الطيور. يحطوني في القفص مال الطيور وكلها بم. ولا كلمه. خليفة تقول انه قبل احلى والنفوس اطيب. ما في زعل ولا في تفرقه، كويتي كلهم على قلب واحد. في حراميه؟ لا، قبل حرامي شنو بيبوك؟ ما في شيء، شو بيبوك؟ حالة اي ماي. والله. عطر، هذه كلونيا. وين كلونيا؟ هذه، شوف، هذا عطر. أيوة. هذا سيف. إيه، هذا شفته؟ قصيرة مالت. يعني معقول انه قبل احلى من الحين؟ اقول لك على قلب واحد، ما في زعل بينهم. بربك قبل احسن. ما يشيلون بعض. انا اتمنى ارد على قريب. طيب. ارجع صدق لورا. النفط انه نعمه، بس غير شغلات واجد بالناس. الدنيا زينة بس الناس تغيرت. اي والله. ولا الدنيا إيه. ماشية زين. والله يعز حكومتنا. ويعز شيوخنا. اي والله، ويعز شيوخنا. والحمد لله، الحمد لله، حتى لو معاشاتنا على 300 والله 400. راضي، نعم. والله انا راضي. والله نعم. الله. اي والله العظيم. مو غيرك عنده ملايين إيه، ويتشكى. والشكه يقول انا ما عندي. ولا انا ما عندي فلوس. إيه ما والله عندي العظيم. هذا. والله بعيالي اقول لك والليلة هذه عشان ما اوصل اللي بيتي، انا لو يتكلم معاشي بالفلوس، 400 500 هذا دينار، عنده الله يعز نقص. الله يعز حكومتنا. الحمد لله. كافي ما والله. قصر فيه. خير ونعمه. اي والله، مثل الديرة هذه ما تحصل والله. الله. وقبل الحدائق شنو قصتها؟ ليش يروحون 6 اشهر ما ايش كثر يروحون؟ اي يروحون إيه. حدائق، يروحون يروحون حق الغوص. يروحون الهند. او يروحون حق التجاره. حق شنو يعني، شنو يسوون؟ يروحون يبون كندل ويبون هذا. ويجيبون بضاعه. ايه، ويبون كل شيء. البضاعه. واحد يسولف فيكم، نعرف من يسولف، انا انتم تسولفون، ايش فيكم انتم؟ انا بنفهم السالفه. ما عندي عقال طقه. عضه عضه. عضه عضه عضه. اخ اخ اخ، عاد هذا ابو خليفة عضي عضي. هذا قبل عضه عضه، ذبحه ذبحه عضه. شنو؟ لا، هني هني، اي. واحد ادري من اللي يروحون البحر ينقون اسامي معينة ولا اللي يعرف حق الحدائق؟ لا لا. لا يبا، مو قرع السالفه. ها. كلهم يروحون، في سبعة يروحون اليوم باكر. ادري يعني ربع ولا شنو؟ لا، اي، ربع جيران. على هذول حسب. يتفقون. بس بينهم، بس بينهم. إيه، ابو خليفة خليه يسولف، خلينا نسمع. على حسب اللج، كثر يشيل بس. خليه يسولف، خلينا. من يسولف؟ يا ولد يا ولد الحلال، انا قاعد اكلمه، انت انا اللي قاعد أتحكي لا، انا وياك. اكلمه. لا والله، انت ما يصير تحكي. انا قاعد اكلمه، قلت كذا انا اكلمه، يلا كلمه، طبعا انا اكلمه، انا أكلمه. انت لا تاكل. انا كله. انا كله. انت لا تاكل. انا كله عشان ما لا تنام. هذا نموذج انهم كانوا على قلب واحد قبل، شوف.